إمسفليدنا تمسفليدين إذا غدي سلان تمسهنايين دي مسهنايين إذا غدي توالي نزول فلاوان نصوف يسوان أقلاغ نغلد دي ثيكلت النظام السلام نسعدي تقنيتي الهان إيقرزن جميع سوين يركولين إيدا وندن هقا سوين إيدا وندن بويا دي ثاقيني ماكني داون درقماغ ثلا يارنا يوث نتنازورت يوت مياروت يوت مدياس يوت تمطوط إيق حرفن أطاس غف إيمن زين نتمطوط تقبيليت ثنوغ غف زرفان نتمطوط تقبيليت ثاقيني غد مسا هاجرة وبشير التنازورت أمين إيق نفول غف يدلس أمازيغ ثناتيد سوالن التوثليت نسيموح ومحمد الشيخ محمد الحسين ثناتيد استقبيلي ستوثليت اتضغرت يمات أمكن داغن إيتيدنا ستفكاس المندمين التمغنا سوق فيل أين النظام سشبحاس ذا القديس إي تزوزن أطاس ذيغناغ سوال زيضن سومسلاي التقبيلي تمكن إيدنيا مساها جيران وبشير ماشي التنازورت كان التمطوط يكاثن مكن إيد زوراغ سكلينا غافي زرفان نتلاوين ديوث نتفدوت نا اكتريس يخدم من اطاس نيسوران زمراتني ندنا درمشا اسجا كان والد نتاث ارد يمسلاين فلاسن ارقال اما كان داغني ديوث اقلان دي تنكرا نيسكواس نتمانين اندا امذنن تقوذن ادنتقن ادمسلاين سقبيليث نتاث لوانني ثنوغ سقبيليث ثنوغ غف قبيليت هي غد نتاث إقلاني دنا غتين بقيت أساقي صلفرح ذا مقراناتي دن مقار معلوم يلا يدي مساعد دحماني تغم ثنومي دس ولاد نتا ذاقي استدويلي نيس ذي راديو نوميديا أسينيغ أزولي سعيد الزول صونيا زول تنفكتنا مسا هجيرة وبشير السلام ديناس كويس نو اسم جاز كلاوين خاصك تنطوط وكلاد الطرس بوس من شكل السام مشان سكير يرتقونيت على الفاروس وكل الطوط يقنوغن داغن زرد كن لعبتك زمان السلام دم دياس دونك السلام هذا السعدادين يدنا بفساس تنميرت وسنيني إمسا هاجرة الزول السمجاز تمغران تمجاز وانسو في السما راديو نوميديا الزول الصونية الزول السعيد تنميرت إلى عراضة يجيغ دي تدويتي مع الصونية دي غمينيغ ولاد الوالدين يجرس يشبح تقبيلي تيفازن ونرنس صنات مسلايا يعجبني وكل ما استونيا تنمير توزي العمرين هي طاسه يجيني ان فغان اكمي دناوي اروسا درار نميديا نياس ولاش تغني تشبان اس نتلاويني وكنا دا من نر تجميل وكنك من مر ايوين يركل ايد فكير ايد قبيليت سكوس في مزيض نكيني لا ساعه 10 سكوس ندير العمري ومكن امسلا سكوس ني ارساكي مازال والسرصدار اكيجيني السلاح مازال التروض مازال الترارض مازال تتاكد تقبيليت استقبيليت اما كنا انقاذ فود ايجهدن التغزي العمر دغا وزري غير ما لازم دفكاتو تريقي خاصو لما اطاسو نحمل راس نتنيني انواع كتشينينا غنتاكميني بغير مولا شغلي في دكيم الا غدينين انت تعيد مساها جيرا سونيا ثاني ميرثوكو فيني دنيغ مي تقرب ساعة عمري ما 10 سنين نسمح سيصاد يتدويليني يعني طاكسي يجي تقدر يسمح سيصاد وما طافو السين مين الزيا كاجي ماشي خاشا تدويلين راديو تيسنات نما طافو السين لا تبع ولا القديش مي تخدم دي برا دي السداويت ذو منو في مازيغ ذا شامينيغ عمدينيغ ذا شو يتصمتو ثمثلاوين النظام ينتقارا ذا ينتحرفوغ ذا يندراغ ذا يندر تكس لاوين يدي الزين وصاد شي تسمو الفاق وصاد شي تبغ لما ينوث شو كان هاث لتلاوين يبغى لا المسلاية ما كان المسلاية واستفكارا الحال يعني كي يتسولفكي الحال ماشي يتسولفكي الحال
أصونية نوغ وكني هذا فغام كاني ذيك نشوف نخدم على راديو وكني هاد فغار السداويين هادي نخدم دياس وكني هاد نخدم غي صورة وكني دا من نوغ نيالاس خاطر والزميرة تمطوح القبايل على دغاغ داك سكواس نسبعين هذيك كان ستينيغ أدروحا شنو نا غتخدم غي صفرا نا غتخدم تيسيلين راديو هي كيد المحال اللي تغنيتني شو كان ذا حلي إذا تحلي يتحلى غياكيا صارتو قرو يدنينه خاطر مش كتبغي الحاجة تقمر كرا نتخاوسا تفضل ديك تحملوفت أتسوصوت في الناس وكنا تتحلي أشما وزميرة حاجة تسولف كان سيغيمي غادا سيغيمي ولاش عندي سيغيمي ولكن لا بنادم ويجري حراغ وينعد تبارغ خاص يتبع ووال خاص مسلاين مدن خاص من ما يتفضل البغي تخدم على الشغل زديق الشغل يلهان ديال وينين يلهان يتلاويني مدانني يرجازن يمدن مرة إيميرني عستني الطلاق اللي بغيو خاص أمزو كنقررنا لا تبوريت الحساب هكا كيزيك ني يوعر كانت تصلدي تمطوط تخدم ثم دياس ياكل ديازني نسن دير كازن امي كميني باش كني دوفي ديماني متتارود يا الناس قبايليت سونيا انا كرد نكرديغو جيلن نكدوات يسمع يمان كرديغو جيلن اسمي يموت فاتا نكي لا مزيغه طاس مجاهد الله يرحمه فوق مجاهد نك إمير ريغ تحول فوق محياف يتيلين يرثلاوين يسعني القيازن تريجلن توجي يقرحنا طاس توجال توحقر فجات توحقر خاص تسعى غزال ما يلي ورقازيس ما يمت ورقازيس حقرت مدن وذا غنيغ مام تجلتني ما 9 يون وقشيش ضربعات قشيشين ولا ما كنا لكم يتيلي محياف يرث قشيش يرو قشيشني وحيد قارن الوحيد بالزرف الحرمة يخطيط دغا ما كان سيقار فوغولو ماتش فيض دي لو فيس دو بوفر يقار ميسو غبون يقارس وكان فقار يماس يجمع تاع حرز ربوغ صغير لك يسميس يوثي كيما تاع حرز ربوغ يجمع تاع حرز ربوغ يكسيد من ديلي و اكاديا صغيره ما كان نتوالي قششني انا كنت توالي تيماتنا اشكور نؤمن باللي تيدت بالزرب الحرمه تيدت وطيت تيدت نكون تا سيد نتاي وين كان دغا يسعى ازال اوهر تقشيشين دي الوقت هي كل تقشيش سوازاليس كل ويرنا في دينا كان كاين بارونتيز بابا تاع حمار حمله طاس تقشيشين داين تحكي الماء داين ماشي ديوت الساعه زمر غنتفكر كرا غير مديات في الحملايه كيما بابا القشيشين بلا معنى هكا ميويم يجي صوت نتسالو اسفلو غاكم زوارو يوري في وجلت حس راسي ديك وجلت نعم سيدت خطر دايني تجربة دايني تعشاد ودايني ديفان سقو فريني نعم سعيد دونك خطر قرا تموت ثورة مسلمين كاع مسألة جرا حسو سانتو تساوين كان بين كيدنا خطر من قال كاع تساوين خطر ثلاثة حاجة الساعة زين يتقرا تمطوطي تتناغل حسو الصبح تسالم دونك اللي كنفهمها خاطر تشوفها مسائل جرا تين قفدان قريت المونان دونك وسمي مسائل جرا تمطوط محصول نزرع الباركور تدي تعندين ما يمكن السوليت مدير ما يمكن صغار لامورا كاع كيتان ستوري ديال لا سوسيتينا وفهم غالا اسكو محسوب الخطر في النظام كان كاع محسوب MS0 اليوم محسوب يهدر مدن نا خطر مهلا سمعوا ناس الكوانار في سالفه تريو لا يتوقع معنا دي مدن مش كتقول هذا شو عم يدير المهم ماشي شنو باز الكيستيون حسبني راه يدير وقت ما نهضر خاطر نهضر دونك بالسلميه
تمطوط على ديفرون خاص تسفرنا الا هو فلاس دونك إلا هو فات تمطوط فقدر والمير دونك سي ان ديفي tout à fait باين لا دغا ديفينير فايكي كنا دي تزويره فوال ولكن بنا ما ديال البغيس الا ادي السبلع كرزايانين ادي قبل نسلين مدن ادي ريمانيسوس يسريس نوصني سلارة مش من الميل يبغى ما ديوضا الفغيس ويزرع الفغي ناس ادي يوير اين الهان يتمتيس نغ يوينيس ديزين نغ ايمانيس وقبل كلش تهضر مدن زياده شكون كنت خدمت الخاش تهضر زيك غير سميت فضيت مدني ضويلاكي زيك ما تروحوا غير ورارن يتموت نتروح زيك تروح للجزائر دي 62 على معنى نشغال نبدو نصبحوا ما نروح مغربيين ولا قرا الماكيني غطاس من يسي ما ثاني غتقشيشين هنا اكثر خاطر السبب السلطانات في مدن يو توها دي شو يكسعف نطاس ارثلاوين لا دغا متسعر باباس ما تسعر باباس سنين مدن ساعه حكيم متسعر باباس اين تخدم اتتبع وظائف اين تخدم اتتبع ووال وياكي داين قارحنا طاس تيمات دا شو اكا مي فغا بنادم غادي يخدم كلام خمسه سيلان تقول ادي قبل دي عدي غادي مع الصرف دي عدي دي ثوناتين يوار نطاس اشكون تصوض دواسي هي في تصفر نعتبر تفهم المدن تصفر حتى لا هو النظام شنو نقيم كان ديتي انت باسكو سونيا ميم كتب دابا الحساب مع الاولانيه التجار لا كنفرا تيراونا نزرب بلي نقرب كان ديال كازن مراد نولي هكاس الحساب مراد نولي كرا بغينا نكملنا بزاف حسن تنطوطي يكملنا ديما يكملنا ماذا الفني اما مننا كدا تودر ولكن ولا شي فلاح ولا شي كازن محسوب تنطوط يكفى اسمس عرفت الحيرين يكفى الوالد اللي وكانت تساوت ولا اش كيف عامل دير ياسي فاش محسوبه شتاقي ابري ذاك دبات مطوط وحدس خاطر تاع بريمانسيون مينيكين مع ليميغراسيون داك ويت قيمه روحنا لنا نورماليه باش ناس كما ردنا في الفني تموت نورمال ظهر تموت القبايل ام ذاك اللي دخل في مطوط سيد انت الدلاله فما كان ولاش يشوف خاطر السعر ما يقيسنا اللي با ناس ليكزيستونس ولاش اي نغاد غار روايات نغاد فايكي لا 8 مغار الساكين دا منو نتلاونا في زرفان نسنت ماشي تمغرا ماشي لي روسيت دو كويزين ماشي الشضيح ماشي دا السيديه بنادم اللي والو شي قاعدين طلعت من الطوس هذه سكسبنا بما نسمى داك إلا وفدل اللي حالة من الطوس اللي ثالثني غير ثالثاكي كاين لا تورا فمطوط منوغا ثورا ميت سميتاض طراد 54 تلاو تولافت شكاعتي فيسبوك اني دا لتلاوين رفدت تجكو غا قرايه نسد يا راسلت ثلا يما زيك النيغ ارجاز ما يجي هذيك تخدم جهاد استخدام تلاوين خدمت لي طرافو فورسي دا شوف لي طرافو فورسي كاع هاد روحت دي تودرين المالا زغار الهود تيخا من سيفاس ننسنت اداويت كويني يدغاغن اداويت فكاين اداويت اكوين سيفنا وخام اتي ديك الصفات السنس تتولد خامن وكذا داويت ياكل لي ماتيريو نير الا ما تودرين هكا نداف غاني روميين ويا تنطوزاينين كيموت وركازي ولا قد حبسها الخدمه وتقراره اشكون تقود سيرين وين مدينان يما هكا تخدم سيري سواسن نتسات تخدم لي طرافو فورسي مي دنيا ماشي كان من بعد الاستقلال ولا دي الوقت وقبل ثيموننت دي الوقت نطراد تلاوي نعتبر تصخص لان يرجزن لان ولا شيتن نعتبر وكيل العتبه مزوارو العتب ويسين تودريني خلان بعد
ميت فرا يفرا طرات واش الجزائر الى ود قيمه تجلد اكل سينا الحسناوي تبدا قيمه تيدماوين ويموت ويتغرف تمطو تقي وحدس تربى دار وسك السموريت وحدس لمعنى اكني يون وسيفيا ازاليس يون وري شهاده كيا ديال كازن خاطر في وين بو درست صفت الحاله كي ما كان اكيد سوا خلقت اكيد وفات تيماتين ست اكيد كملت لمعنى يون ورسيني طمطوطي عدا في ناس البطل يون ورسيني جو في مو ميتر على بلاصه اتقيمه لو كان دقيقه ولا غنمشي تدار طمطوطي لا عجبك انا تمطوط عندو بوض الدساجير تيموننت ليش تيموننت الدنيا نكوني تيموننت فلانه تارزا ديال طاس اشكو صغيره هاث داول كان كدار نوع كاير زياده ولاش ويروان الحيف امثجلت الوراويس اسميغ يتبويل زير تيموننت اكلتينا فرحات زريتي ناس اسمي شطح قبردان افالوز لي دمن يقرواني مطاون توجدي وجيلن هي غاتن الفاخليا كو عندنا في المطوس الساغ ويسمن زمر هذا المسلايه في تيموننت ويسمن زمر هذا المسلايه في تلديا ويسمن صامطوط يدي تحليني تعرض من تحليتي للديا تحليتي زمر تيس وحدس ماشي وسال ويزدي في كان كرا نعم ولما تخلال معاونه تخلال هذه لينا يرجزنا ريديسيس تخلال اسفكنا زاليس لمعنى اين بحلا يوكس مطوط سلع تافيس يولو تعاون ثاني لا بصراحه كنا سونيا خطر مسألة ثقة خاصة كذا بنيت خطر سيسميس خدمت دياس تكون الفكرة مسألة تكون تزقون بعد نطفت موجود القبائل الماضي نيضان نقاط كنا تخطط اللي تخدم تستفاع وتهدر تسبسلي ما دوالات من أرسل النظام لحتى المرتبط الشمال تروح هذا الأول ندي قيمة ما ذي الزاد ما ذي السفرة ما ينات ولا غير نشتاقي خطر تمز وروث ولا عن كيسيان كيدار زاد المسلم صحارى الأول خطر في الدرو زرع بلاد بود هنا لو كان سوتاي قد تسدو غير تفضل يقول زير مالكينا تمطوف الشوارع خلفيت هكا غير قرني كاكيني غنعم Donc, nous habitons dans une société schizophrénique. Tu peux nous occuper d'un autre KSZ. Tu sais que tu vas dans les pratiques, mais dans la question spécifique, le التفاوض c'est tout à fait. كنا التفاوض تدرس باش ما كنيغي تتخيلن إلا خاطر من وياك ما كتقرب الزوخ كان خاطر ما تدلو تفيدت اتوالير ولا غورنا خمطو تبحقر ونزمير راه بنيني تورا خاطر تصلاوين ما دينا داكيا وختو تعجب راه الحال اشكون وتفغط تروح ارثمور النظام فغط ولا كاين النظام ولا ماني لا قنوالي الى وين اطاس نتلاوين اي مازال تدرنت الحيف وزايدو فرياس ارسليا ولا قرادني يا خاطر شكون تمطو تغرا دغا صاغي زرفانيس ويا غير زرفاناكي ايغا دي تزويره تاقشيش باش كنا عتيلي تسعى اتكر بلا لي كومبلكس اتكر شي دينا اتنرني اتجوجي الا هي كانت سافل هنا ثلويت الكخام الا قتصور بي امن التدابير ماس ماذا قال هذاك الخام هذا ربي اقشيش 10 سنين اسيني بيبس ناصنين ماس عاس ولت ماكن 14 سنه يغال ناحيه فني يعرى اطاس يبدو دي تصرف ديال بخوان ومن بعد دير لاكل دار ولا شي تيت اور سوجي على سيركوكنا كتشيتني ضيت مسلاي ضيت فلاويني توحق راني تموت لما انا ولا تيلاوين قاعد بدات تصرف كاع خاطر تورا والات لا تلفزيون الا تاويلات تيزمرنت ادوالين تبلي تاقشش تنست يلدنست باش كني اسي تسولف في القدر وكنا تنرني غتجوج هي كنيلاق وكنا الساره لي كومبلكس دونيديس وكنا وتحقر على ورقاز الا قعدت تربي انا كنا تربي اقشيش
كذا زوين اشكو ايدني خطرت فريغ الى وين غراك اي مازال ولا خدمت ما دا ربي انت راش تكشي يتيلي محيا في راسك هات لنا كا دي زيكسيبسيون والسب لا معنى دي سوماكا قشيش ديما مازاليت قشيش نشوق مازاليت داركيات فخام مازاليت ديوف الطيط مازاليت بالزرب الحرمه مازاليت الوفاس نتغال السيوين ولما مشتاق كان كاين في ما تقدر ونتي تحكو نعم تقصيت يضاع ولا شغلي فسوا دغور صراحه كيف تنطوط رياليزاتريس دار فرنسا غاري سميث رجزت روميا تصمتوتي زمرني مانيس تخدم مام سورينس تاع دي اختي تصمتوتي زورنا طاس تروحو دار فموس تخدم لو ريبورتاج ما فتلاوين ما الخدمه ديال مزيان ما في حاجه تدري سايدنس ماشي خدمه راه اذا انت تجي كاع يدري من يجمس وكنا غادي يسكر راويس اصلي درت ريبورتاج لي تدرسيس تشبه القهوه باش تسقسي المزيان نسات اللي تناو تكنيك الناس بس يوسد واش يكون المسيرس تاع باش تينا خاطر تكشم على القهوه نضيع باش يستنى ناس نغي مانيش خاطر ما تنغي ولا شويه عشنا الراويش تغزايس هكايا باش يعمل الذوق النوس على الرسال نعم لا بغاتي متينا سيزيك توسنا كيغينيا تحمل تمطوث اتسكمل هكا غاتسترار تقرعت ماشي ماني سكان الا قادي تباني ويا بلي انت داركاس يدمد غادي ركاب نعم ذي الوقت ديال هذه زوخيس اما البغياس هي لا سلام ما ولت ما خاطر باب نا إجمام بابا من غيجمام ما يجمام أزاد يكرمدن ولا ذا غشام ينزل تيدت داول سنة ونسعر العادة ياكيا وما يلي مالك لا ملالي تيد إجماس والفعا نغد كشاف وكان هذا السنة غاشا تهضر هذا السنة عم مدغاس كيسي عمل تيدت عم مدغاس تيدت هيك كل نسارة العادة ياكيا لا قرياس ديما تبان باللي الدار انت اذا حاول بخام انت كزمرن انت كحكمن نعم ترفقات بنود دقخام ودغازان تمطوط موسقينا ريما ولا نيسا ما كاكيد النيض ولا شوا استخدمان سمكتا ضيد كان كاكي قرت الشيوين يبواس روح خاطر نكوني ديما رافضان زعما حقا جبل يروح يونر جدي الناس ولا غيلي سنميك ديال السطاد رئيس جدي ناس نكوني حاشي ركازني نتسارو فوالا يبغى دا سيني ونسعى راه تقشيشي نكوني هذه ركازن كان ينسعى امينه يني والبعض روح كم كان دكو خامي كدايا هاتا هكا قلقني لي يركل سميت طيب اين النظام ولا نكون هذه مرافضه تصدرت لي مرافضه لا ترحمه كل ما نروح غير تدرت ديني غير سميتنا توصليه سمينا ترحمه ربط تطلع عليه رفض اسمي الرحمه فبطوي كل ما نروح غير تدرت لي باكوس قريب بك مواليغ سميتي غير بابان تحمر قرصين لنا طاوس ياس كواس تحكوي تقصد قرصي سيني غير نطاوس قاد سميد الولد تقشيشتي ثلاثه ناسا بغلا غمي طغابطيه بس تقشيشي دارنا مازال تقشيشتي ثلاثه باش يسمى بابا لا انت نايد بابا كون تسلاوي تحقرني من كنت افاكي كنت تحقرني ركازني لا كاكيدا الناس تقشيش الفرحه يس يلا يبارك ودغا بغي ادو غار يونس تقصير اميك باش يدو في ضمانيم دوك مطاف ويسين خاصو لما دوك سكواس نين 70 سكواس نين 80 تحرص نزاه ماشي من ولا ديك شماردين حاشا وذاك يقدشن دابو اراد فض خاطر تمسلايم دا اكني بغا نوثني قارن دا اي سنيوان ايوي ذاك غيحكمن كميني تنجرب دا بريد ذي تاليتني بن محمد عطاس نيغد ايقلان لوانني ايدقي الحرس لواني دقي ونزمير راد ننطقس قبايلي كميني تمسلاي ضيا كان تمازيغ في قماطة فويسين
تمسير تمازيغ تشكور تمازيغ تمسير مطابوسين تقبيلي داشو غاسونيا ما تشفيض وتسهيله راه ديالنا ولا قال لي نخدم لغا تيدوي لي تيسيدين راديو السهاله نعم شحال دابا تيليض اتيليض سيناس تدوي هادي ما ستيني رازول في المطاف هادي سوز راه ستيكا لو ريسبونسابل يوم ديال ريسبونسابل هادي سيك ما حبس لي الماس ما حبس تقولتي مديت الماس اميني وتقرا زول السلام عليكم من صباح الخير تاون ما تقرا زول نعطيك وفتيجا سيدي ولا قرا دينا تيكرا ولا قرا دينا دكا ودي بالسيف نصاوغ نتكشمد ديال سلايناكيا دوك مطاف ويسي يكون كان تريمان نتعمد خاص توفقنا راه نتعمد نستعداي ازدانن لي ميساج ويسهل راه الحال شحال دابا راه تهكيض تسهيل تتفكيض تخدم كتخدم المونتاج يسفرانا تخدم تهكيض تدويلت اتفق سنات وتسع دايره كان مشتاغد يوث يوم الوقت يوث تليت ورا خدمه تسهيلين ثلاثه نغمه اربعه تسهيلين ابطاوس عمروش نعم صح لا عمر تعدنت سي دي زيميسيون انغوجيستري لا عمر تعدنت اسمي روحها غير غاسنا غير تسهيل نو تاع الدنتاره هذا نو تاع الدنتاره وروح تخسرت امدا فدي سبيوي لا معنى طوس عمروش تيسيلين اللي خدمه في اللاس اللي خدمه في اللاس ديال الوقت النيام 80 روحت الدنتاره هكاكيا ويبان شغل تمتكسن وين يبغى ندي الصوف غوالي شادي نوال الى قصرين اتصل العباد اللي قرانا ما دوك الفيسبوك لا مين امشي تخدم دي راديو الحكومه لا كلنا الحكومه البيروات الحكومه يا كلشي نسال نعم يعني شي بغا يديني تقول لا قال خدمه ماشي ما كني دنيا سيقول لنا وريختي داغن الزمان نخدم مطاف ويسيل ولا نسعدا ازانن الغاشير تيموغنست سي الميليتانتيزم واش كتبغي هاد الحاجه تعوض غرس نعم خاص وتسال السهاله تيدت اطاس بوديكش من سمطه في السين الرنت دنر الى قديش لنر ايوا كنا الساكوين الا غني تصل سونيا تيرا ولا هنا ونربح شو يدري من اني كانت بخدمه بمطاف والسين يكوال زمان الناس يعرفوني 5 تيكوال تا ورده زالي خدمه غا عمرها ليسونس باش تزرط هذا اللي مولاش اما كادنيض الحماله نتمازيغ الحماله التقبيليت الحماله ليدونتيتينا اللي غيصاوضن نقبل الحالات خاص نتوقع الصراكني لاق خاص دي العتاب خاص تيكوال حبسنا تيدول الماس خاص تيكوال تعدي ترى شحال دابا ريدي خدمه شحال دابا ريدي حبسه شحال دابا ريدي النيغ هي ديريكتور راديو وين مدبر راديو قال غتكونوا تروحوا من كادو هادو هكاك سيدات سياكيني وماشي دي لوان الحرسني اطاس داغني نتقشيشين قلان خدمت بدي نسماو ننسن دي راديو خاطر تقعد ما تنعقلني ما ولا نسى ما تنعقل ندي تدار كميني ما قلا سعيد وكوراكي نغالا لا مدينه غاتي سمي بدات الراديو داين اللي شفت كان اسمي يما تقطع بوطيس بدات تخدم الراديو تسنك مدن اسمي تروح حتى دارت ولا الوقت اللي تزوارني اسمي بلي غنخدم في سيدين الراديو ولا باللي تعديت سنه 3 في 7 مدي تاكل ولا باللي الغاشيه ما دعديت سيلتين وتروح تحسس ناس السنين نعم هكاكا سعيد فوالا دونك ثاني البارت النقل حتى السنة مسا هاجرا لا ميزوجيني لا الكراهة تبطو اسم مدينة تسفاري زكديا مدينة تمطوث إلا تعرف كاع لا ليغاليتي وبقاس تمطوث ديال التواشل باش مدينة نكوني نسيدير سنوهول نسيدير وهول داخل التواشل كان خطر سي دي كولتور لكن
ما ندير مثل خاصة كنقرا تنطوف ذا سيرس ناشون نعم تشكل هضر وانا تصافطي السنة ماشي خاص تنطوف سكرات قشيش مع ذلك صوربات ماشي اسمها الطفان ردونيت أدافن ذاك مام وانيك ميدين عندنا رجيم تيدير لكن أداف وزميرة ميلا تروح تستنيا أداف مانيس تسوى ثلاثة تلاوين عسان تلاوينيك سوى نالون ورقاز ذاك تنطوف والساعة الأول أما تجمع نفذ لي كوميتي نفذ لي زورغانيزاسيون تكوير لاني خبرن لانوير تسوي تنطوفيكيا سوسي سامبول تسوي تي سامبول كوارتين ولا تنطوف لا جابوا دي صفحة يستطاف لي ديسيزيون عطا شي ديما الدنيا خاص تنطوف ورقاز خد من الواجب نسنا خد واشور ماشي عندنا لا ميزوجينيا سينيور مثلا لي انستوري بار لا لوا وكير تورا ما نرجع سعيد ما نرجع للوايا اللي تقرض وتراجعوا غير شماغ الحكومه تراجعوا غير شماغ واش تراجعوا تبدل التمثيل واش تراجعوا تبدل يبدلوا غرباز وتراجعوا تبدل الترفيف اش موري تبدل اكيا دي زي غير تبدل افايل دنيغ امر البغيه تيواشو لي انا كوني كان ملي ديك مور القبايل خاطر تاسك كتبايع في فيسبوك تاس القبايل اللي تيقارن نكوني ماشي ملياض نكوني نغرا نفهم نسن نحملي زرفان تلاوي دغا شويه كي لو كان يال هيدوكلا تلك يكون اون اسوسياسيون تدارت تكشم تنطوط باش تتيكير الجموع الصخراين اراش ويا ادو على غير تمسك ديال مثل وسبربره كيسبربر تقشيشين دي تدارت خدمت سميت ايمن ديالك ويقرا يستخموتو كيما عندنا سي با دون نوت كولتور ماشي كذا للسناق دغا لو كان المني لان تشورنت تموتني عرفكن يتقشيشيناكيا يوراشاكيا وكنا ديالي غوس مساويه راسن وزرا غارا كي تدار اجمعنا راش تقشيشين داخل دون اون كلاس باش نهضر خاطر كلشي التربيه ماذا قلنا تربى تقول دا قشيش دا قشيش التدريب هذيك ملاكنا اما يموت دغا لو كان نكون اما نكون نفاق اي غار ونخدم راه كرا يوكني اتبدل لحلايا وكني اديلي غوس مساويه وكنا وديتي لارا وكنا اوذم تمر في القبايل ويتبدل لارا ويتوالى راه ذود ما برك ذود ما يتشورن يا النول يا الشبحه يا تلاوين تفقط وين قدشت تلاوين هدرت ديال كازن ولاش لي زاغيغ بونسي ولاش اي غير الساقيه تنطوط تدار تسوالي تصنوط توالى تسميد الاول تصندي مولاني صنط تروح اسكوا ساقيه تستافد اماكن الصنوط ادي زيو سكواس تروح دار تدار شهرين من بعدنا تروح دار تدار تستافد تبدل اللبسه لو كان الا ماكيه غادي نسير لو كان تعمرن ويجي هضرنا طاس تيلي نبدل تيشلي ماشي نبدل تيلي انا غير خاصو برزيكني انا كمل واجي ماشي كوين يعني نزرفه كوين يعني وذم تمر القبايل اللي بدلني حتى راه حسبت ولا اقرا مرض خمسه كثقريت عن كومباريزون كازيك تسولا ضف الماني بدوان ديدان زيك تنطوف نعمد ورجين ساول دركت وتسار خاصة كان نعمد لاشنو نتعني لك تنطوف ساول نتقدريت ورجين سار قدر ورجين محسوب ما إلا شو نسى حملنا تنطوف مالت الشباح ما تزين لأنه يفوق نسفها ماشا تولا نعمد ساكين يا خا تهضريت ولا في الحجة بركة الساكي خاص تنطوف تكرد توفد سيد هناك كنقارن لونفيرونمون إلى بيريود يسرح الشطوح محسوب أكاديمية ماشي سيا زاد كان التلفزيون نرى تكتب إن قالت شيانة السداويين أساكيان طرافي خاطر نعمل أساكيان مملك اللي ما كاين تيدير هادشي كيف نقول القبيل الساكيان يا اليوم يزمر تعيش أقرا الساكيان
يليون ثلاثة يثنى يليون من دينا سلوكنا دشون سلوكنا سي الانترنت خاطر ما تروح التمثيل إذا ما يقارن لو رومبا محسوب تخلقه هكي وكانت صحفي فير 2000 ساعة ذاك ماشي ما تروح تهضر في الدار خاطر من تهضر فوق هكي لا ريليجيون تسيدر مام محسوب لا دوكترين سين مزيك تنسى ساعة زيك الساقية بندوذ باليوم ماشي كنعرف الضوء الساقية كتحصل من ساعة تصدو الدار ساعة سنة الجوامع يون مغارن يون وكيدفعنا كنديرنا كاجدين دونك كاينش ساقية سي تو طافي نورمال خاطر وقول اشو تقارا بلا ساقية ونا براسك بيردو لا باطاي ايوا زيك الساقية ما تقيم تقبايل ثورنا خاطر ثلاثة يمس إلا جوارو الساقية وثنا كنقارن وثنا رمود الساقية مثال دينا الصحني وتصوتو لا ساقية ثمتو مايدان تسمع ميزيك تعاود لا مونطاليتي تبغى تسوالي مانيس باللي نفس الكاز دونك ثاني وسكنا لا تكا دونك الماشي عندنا اقرار دو فون نديلها دايك السرفوين ذاك كنا تواليط يماس وتخدم راه على الحجابيه اللي استخدميت ماذا قلا تسوق صداره غراويك دي غزاره كيريك احني تساوين ماذا قلا تيمتي تقبيله تمتي تقبيله خاطر يالوا امشي تخمم خاطر كوني نسعى لعوايدنا نسعى اون كولتور نسعى دي تراديسيون يا الجهه نتموت ماشي تلي تراديسيون ينس ديك تمسلاي فتيد النار لو كون يرتبطوا تخدم على الحجاب ماشي خاص تخدم على الحجاب وتحار وتسدر عريان امر بغيتي ما تينادي نوت تخدم على الحجاب خاطر تلون كغرات تلون اما تزيونه وما تمصين في الليل تصغراي تطبيف تا تولي انت تخدم على الحجاب اللي استخدميت يا با دي فور دو لا بار دي بارون تيقولي مولان تجان كيدير هكا اكيد تحفظي لاكل اكيد تمسلي دي برا لما لا مولاني لاقا الصغرنا راه وزين بخا الا قاس نسفهمن الا قات سنينين خاطر ولاش ما ثلاثه هي ينسى غاخ تروح خاطر ماذا قلنا تاقشيش تبدوس الحجاب ومن بعد شروره دارتي كليا ومن بعد سنين تمسليت كيا استمسايا ماشي تمسليت الدين ولكن سليت شحال دابريد ماشي تمسليت الدين دغا اتولي اتطبع تعرفت خاطر تاني تمسليت الدين دغا تتويق تقبيلتنا لغايه الصبح هذا بقيس اما كنا تخدم اما كنا كثار ما تمسليت قبايلات فطاسيك تخمم هكايا ولا ديال تودرين القبايل ديك السنه عرفتي قشيش نك داكي تكرا ديال زايري تكرا ديال زايري غير لا معنى اما تروحوا غير توالي خيرات قشيشين اداست الشهر ابور نغسين اداست تمديد تدوغا تمسليت تعرفت الصونيا هتشفي راستي كما طفو السين نعم اداست تودرين ذنوكتي سيكي يكزغن ديت نعم داير اكسمساي تقبيلات ولا تدي تسني تموت سيدت الشغل ستين كومبلكس تو غنتستحيتيس هاديك شي كان غنتمنى دايمي ثوره انعم دايمي ثوره ما ردني نبغاتي مون نتقرنا الجزائريه كنا ناسنا هاد مقام الشاهد اني كان يداوني عجبن وزري غراوي ذاك هادي يصب نسق درار سيت دارت هاديك من غير تمنى ادرني ما نسندا عرفن يتسمن كرن لا تنسن كوي داك وسعينا راه شغل الحرمه غرغوري افريقيا مدنيا غا لي زاسوسياسيون هاكي اللي دير القبايل في دوك لي وين هاكي غا متلاونا ما دير كازل امر البغيا المزينه كي نتورا يتمسلين اكلي لا تمازيغ تكش من لاكول يغران تمازيغ يقدش تقبيدي تكنيلاق ذنوبني اطلاقا اتخدمن شراء يوتني وغيتوارا وسيف خاطر ما نكمل هكايا النغام ولا تسوت ليثاكينا غخصروح. نعم تنميت سعيد تتروين ايضا هاد كمله هو كان قارن زيك تلاوين زيكو السنترا والسنترا شي زرفان والسنترا خاصه كان تلاوين وكيغ ديدي النظام فات المسلايغ افت مدياست فهمت كيفاش عرفت مدياست نعم الى وين
نزيك خاصك نير وتمسلاي ترى اشكور تيمتي وستيوس والفكره وكنتبطو كدير في الميس غاتمسلاي غاتعدق غاتسوتري زرفانيس ولا شي غتخدم تسوسم لما انا ديت مدياستيس تقارض تمسلاي دفتيمون نتينس تدمسيت لانديبوندونس ايكونوميك كي عرفنا في ديت مدياس تنزيكنا ملي حتى شي طوحه كي دي سفري مشطوحه يدنا يما خاطر يما ترحمه خوات سفرا يدجا يسفران زيكنا يتسلا غير يماس سنه الستيس نكتفاخ في النيد قراسه يقشيش ما يقشيش خا من بابا يلا هذا الصداع تشتو حتى السنات هذا راه دوره من الهواء هذا جوا غير دم مزيان ارتاح على زواج تماره هي كي داين يعني تولى تطبطو نزيك خاصك تلا ديال الحيف النير داخليس دكوليس تمنير تودرت النظام تودرت ديال اسيري وزاريس تودرت ديال اين السيس اين داوير استزمارتيس السومن تقراس اي ما خدمه فرحه اي ما خدمه فرحه نوي غادا الفحاق اي ما خدمه فرحه نوي غادا الفحاق تمكير غادي ليالير كستي غير تفور بالدار افيا غير تشكيلا غا تكفون الهموم في الليل ملي مرحسي غادا ندير والهور زويجه تقيمها مزيك النير وكيلي سفرنا نزيك كم يعفر بوي يعفو ياس صحيت تنمر تزريد نكيني توالي غا هكذا شد تروغ دي فيسبوك بس كملتنا غادي الناس رسو ياخد كلش دغا زيكني ولاش فيسبوك تلاوين ترنت اين لاند تقولوا نسنسو فوتي دك زطا دك زمول نينو زطا دك فخار دك سفرا لا كنت مديازت هكا تستحي غاد قابل تستحي غاد دقابه تستحي غادي نينا شو قلان ذكوليس دغا تراتي الوعد يسفرا ترات تزوري هكا تنمر تزوري نكوني نسني كما ما كنا ايدني غادي يتمطوط يقدشن دق النار سقسن ني ان 70 تفديد السيلين ثامدياس تارود تيزلاتين تريد تربعت نجرجرة وتريد ايونازور مناد ومن صواب الزول تمدي تاقيا ماد من ندم تربعت نجرجرة فغيغ ازرا ماذا قلت كمل دق النار تاقرا ياقيني ما توفيضين زورن نعيش نظن هذا سنتفقد إضريس ننتزلاتين نغالا ثورة ميلو يدي السوترنا ولاش أكاد مسيرة كدي يون نازور مازالت أغنيتي مازالو ونستغضر نسوفارتي زلاتين لما أنا وريغ يفتزلت كان زاين نشنوكني لاقدا غني وريغاس تزليت ميقار تبطوس تفريكان تنمر أمكي دلاتي مليليت يرم لوك ديناصور ناقيني ومي تفكيض تيزلاتين نزرات ربعت نجرجرات تيلي دي فرنسا من ناد داغني أميك باش يتصوضت تفكيضاس تيزلاتين جرجرة بن محمد يغيس ملالم نعم نروح فرنسا في 79 يناد كنت مليله كرا نتلاوين في السينات شنو تقبيليت لقيت في فرنسا اكيد ملاله تبعت جرجرة الصواغ ازول مقبرن باش كنت تبعت الفاز نقص الصواغ ازول جوهره اكا كاين ملال في فرنسا ملال فوغال جوهره تسدر ذاكي وغالغ ترو غاسيس فراغ ترو غاسيت جيكا غاس ندش كاس نشجع سيدي نعم جيكا غاس سو فورم دو كاسيت شو هذا الوقت نيا هذه لي كاسيت اكاري ملالا تربعت نجرجرة واميك ايتروح هذا سيت مدياس غاري صورة السينما نكاس فيك موال ارتيكل تام زواروت سارو غام زواري ولا غد مشاهو يخدم بالقاسم حجاج ذينيك موال ارتيكل تام زواروت امي كيدو في ضماني مدين سارو مي ويا سي ان اكسيدون باركور كنقارن غير شكوني غتمشي ولا كنخدم غير صوره سميتي جكا القاسم حجاج نات مولي شغلي فتروح دار سيزي وزو بوغ ان كاستين هكا واحد
خاطر ويسي مسلاين في الليغ مسلايس في الليغ يتناديغ ود ما كاين تيمات ديما مشاهور يناس ومعزيزه هاد الصنف احمد نسلم فلاس احمد ومعزيز وي نغير تمطوط زمرات ورار ود ما كاين ينادوا حد وفي غير روح ما كاين ومن بعد السوريين بالقاسم انا غاس غنمشي نخدم على السينما يا لا تقول يهضروا لنا كاين مازال هي سلي كومبلكس نيون قبايلي وروح لا راه كاين لا ناس ماشي يولي نمدن للسينما مقع الراديو يتولي حد من السينما ديما نولد بي و ابي ماشي ندير محال بين واحد نقاط يبغى مسلاي لينا دازال فارنوض وين كنت خدمت السينما ويرنا هذا الوقت نيغ الصورات ديما ينوثن نعم ودغا مشاهو ديون اسارو يسعى مازال مقرن في ميني ديو تيقلولن تربات تقمير ديت مدين ماشا من ولا اني كي تخدمض دينا يماس نفرجا تخدمت امزون تيمتني ديكرن دي تدار اما ذكوين يعني لي جاست اما ذا مسلاي يوكين يتخدمض دوك ساروني ونحول فرا بلي كذا سارو السنين تيدت السونيا سمحت مع ساروني امين حكيتي ذات هو حركه تطاف شكون يعار وكني غادي تسمسلاي تعقد تتمدن تتروز تتمدن من الغشي غامد الزينيه كلين صعبنا طاس ولا باش مين ديما نعم الا قد ندي غني الرياليزاتور دركاز يزور مطاس القاسم حجاج سي ان تري تري بون رياليزاتور يسلم كيسلحو ينازورني ناس ندير فوالا خاطر مي هو ميوك ودي ورارنا كني لا قسومه نعم ثاني سعيد لا بد فيلم مسلا اسمه قد مشاهو جو مارابل اسمي تعديت زيك في الست مدير كنا اسمي تعديت كلثم مزوان ولا زراره راحت كيف فما في التدر تخلع نو تدر قال غان حمد الحولاش محسوب زيك ما دو الست مدير تجمعات محسوب هكا ضف راشي برا يركز زاد يون ولاش مستقل ازرد احسن هذه ساعتين مشاو نكون زهر قداش فاهم بور لا بروميير فوا شوكا يمسلا يتقبل محسوب ستان سوفينير كان ماشي محسوب تاع كاع ورث المحمضه قد اللغه خاطر الفيلم كنقال توشا تنساس بارزازون كنا بلا كاسين طابو يحضر نتيدر الدنيا خاطر ما عملت القصه القبائل تيكون تيديروا الحوايج يتصاوبوا فيه ماشي في كثر مزوين حيت ونطاي يكرم دون يراجع بكذا ايه معناها ما ولاش وريك كيزماو يروح الصوت نوان ويت صدارة ثورة سلاط أتولي أنعم لم تسلق معنى تولي غيره داكوغ يفو ميو با ولا شغلي أسندر نيغام شبدني نيغام ساروية ديال في القاسم حجاج سمير مي ضربنا في السيناريو تقصيت وساروية كيغ يفكيس أزال مقرنة مدوز ديال الوقت ديال غاركاز يروح ديال التصا لأنه غالا ما تسبسلت من النيف إلا قادينا هو كني أسينين من الدنيا راه تتصار أي تدارت ما تشفيض أي تدارت اللي نيجنوال راه تتصار أنا غير غاركاز نتا يفكا ودم يلهاني تمطوس تمطوس دي تقشيش النير في اللاري دي تقشيش النير ترباد اللوفاني دي لولان تزوجاتي اللي سنت بقشيش النير سرسد لهنا ذوك خميس دي الوقت دي ركازيس يروح ديار تصار هكاكا خاطر ويانا تفليت دي سارويا كير سارو نتلاليت ماشي نتمتنت خاص ركازني يموت نغو يموت راه يلولد بقشيش ويانا زات مدنس الفرح تفرح يس فرح نيا كويسات وخام بويد لهنا يليس لكو
فيس. نعم ودغا ايا كي دغا غادي يسفقن ترفقا اما كن نتربي دي ثمورت القبايل تولا داكني ولاش تيوالتنا لا كومونيكاسيون غير تيماتك ود يليس غير باباتك ود يليس ذانيك صوادن تقشيشين تفغنتي وريد بلا ما داك لا زرانت اين خدمت كني بليك ديريت وري لا قرا شكولاش وين راه سنتيني نكن ذا العيب رغورنا سيزيك يلا وياكي وتوالا دراك ميني داك نثورا ذ لوان يمكن انبدل ثمغلي غفامي كرات مسليني مولاني وراونسن اشحال بوري ريد مسلين غف فنشتايا لكن الثقشيش تزمر كانني تشرا التمثال تيصعبن لي تودرفيس ما لا يما سوز دلارا غير بيس ولا شواز ديالي ربيس خاطر ماذا قلنا يلي من عمي يغلط يخدم كرا التمثال يصعبن لي دونيتيس ماذا قلنا إما ولا نزيدو حوربنا راه في الداس وزرا غير ويحاربن في الداس إلا قتاي باش الفالونتير تقصيديناكيا أما كدنا إلا قتلي لا كومونيكاسيون يا الدريا إلا قد يديهم مسلاي إلا قد يدي ووال إلا قتلي الهضرة يا الدريا لك ديما ولا نسمي ديما ولا إلا قد أد المذن أم كارس حسن لي ورا ونسن إلا قاسين آذيني لي ورا ونسن اللي كران تمسكتي يلان زمر ألف ولاش نكون هذا العيب كيك الصوالن العيب هاكيا شكون العيبة تنظيم ماش نغيبة باكنا الصوالن تقشيشين الورش خدمن كران تمثال يفغني بردان يصعبن يسميتو غالن داين يوعرن ظهوري تودرتنسن نعم تيدت نكونين ساعات تاقيني غرغورنا غنمسلايو نتمسلايا راه غدوراونا ومن بعد ما راس خسرنا ند نجبد الجنوي اكني غير لين شحال نوالا انسلس تمثالاكيا ديال الوقت ديال التيروريزم جبراف تقشيشين ما تاوينا كالي التيروريست توغال تستاديس توغال لكن دوغالت شحال غير اما ولا نست سوفون تديك وخام هكا انا زاركين بلي ديال الحاله ماشي ديال لي حاله مثاليه الحوايج تقشيش دي مولانيس تصرنا لي مولانيس ماشي المدنه تيصر كيدا قال يلي تخدم كرا غدا صغوره غادي نايمه هذا شي قدران ماذا قالوا تعاون غير شويه ماشي تيمات ولا دغا كي تيمات لا تينا يلي نلبس ابا تيمات ما البابا سما يماس الا هادي خاصو تمسلينا الا حتمني ما ننسى خاطر ولا شي العاده يعار تغوصا ما داكلو دكير رايس يعار وكني تشنو الفوض الا قاتل مسلم تيدت لا الدريه دي مولان الى قد نعم لا دغا دي ثقناتين الضيق دي ثقناتين الحرس عندك كي ارجازن تعدين غف في قشيشين تشكيلات دي فيكتيم دي سفلان امر الفغيرس تدفن ام جايين تنفسيت لي بسيكولوج تيعيونن خاطر ماشي الفغين سنت ثقشيش تواكور ثقشيش سقطع ناس كبردان ماشي دلو مارس نرنو ناغ انرنو هذا تنوت نغاتنا مولا شاد مسلاين في لا غادي تدار الى قد نكني دي مزورا اراتني دي حبوين ارا يعرضن اثنعيوان كاكي وكن ادا زندوغال تفلسنا على كونفيونس دكمان نسن وكنا دوغالن زرنا ادي سينت ام كرا يديرن تدي تمتيش فانتاكي هيا كي ياكو ديوغال غار ترفقا يعني لما تقرا البسيكولوجيا ديال وتخدم راك فلاسنا كو ديال خاص يغليك خاص ماشي دي تمثال يصعب نمتيجا وتخمم لها راك لي بسيكولوج ماذا قال تقشيش تاع نكون ماذا قال تقشيش لا دغا تقشيش ما الا فريتيوان وتخمم لها بلي الى أمسلايد سيلاق تتعاون بسيكولوجيكمون إلاق هادي لي نريديسي سيلاق أسحسن إلا ولا شي تسيقظنا ولا شي تقشيش ما تخدم كرا ما كدناض دا جنوي نا تيتا نا دا السوفه غادي داكول تدار نسخه ما تدار ما تشما تخدم كرا نا
يعدى فلاس البطل ناغ إما تيتصوفر ديال كولا تيدار تصخم إميرني يتسمغور الهلاكيس إميرني يتعرف مسالك إميرني يتدرن ولا ديما ولا تمثالين يوعرن. أشكو على عبدا تحبصد هذه نادي مشارا يستفسي القيود مش تعرف مسالك تعرف لكن لا تنمر سعيد. فوالا نقال ولا كومونسي نقال مسلسل دفونا محسوب مشاهول رفلات محسوب يفتدوا ثكين تنسيدير فاش تمزور ثم الساعة هالجرا خطر تتولى نعمد مسكلي خيمان نعم محسوب تكوير نقاط كنت متنزيك كيف تنتورا نعبر مشان الساقي أكن غيري داولو قديمات الطوف لكن الساقي الطوف هدا أكن غيري الساعة مع كانت السكسبري زريطة سعيد يتوحي صوتك سعيد تصلو؟ تبدو دار كمال يحبس كلش ثورة تصلو؟ ثورة سلة تنعم يا تعرف بس أجل ما يصير دونك فوالا les Français, c'est des actrices qui mènent une lutte farouche contre les harcèlements. اختار les actrices وكنت فكنتو ذم مثلاوين خاطر كوما من اكتريس على اكتور درا تبع البدل بلاتي اللي تغاوسا مدري ميديا مدري تبع دونك اشتاقي حسب ميم الارتيست في مورتنا سورتو ثلاوي سيدي زرد بلي il y a des femmes qui subissent des harcèlements تهضر بطريقه خاطر سيسم الحرمه خاطر سيسم الكبير نعم الكوميونيكاسيون السنين مدة ميم الاثنين ليليت محسوب تابوندوني بور اكومباني خاطر زيك هاك البويلين لي زيكريفان السنين سي دي فيمينيست ازون طبقو تتفاهم شغل مرات باغ اكزومبل دي زارتيست ils ont contribué باش غاسايي ميم ليليت سوا لي زيكريفان سوا دي زاكتور وغير محسوب تيرمو تواصل une fonction تزوري كي تواصل قديم داغرو ils ont abandonné la mission principale de زري نقولي ما تبغي غورنا مازال نصور كي الحرفه يجي ما قدريش يجي انا ونازور وبويضا كان يفضل تمورا النظام تمورا يجي امريكا فرنسا انا نقول لك وياك طاس نتوالي تنازورين طاس ينازورين وسنتوقع على المعنى غادي تمثل ونتشغي بارا تمثل تاكي بويا ديما ننسن كان الصح ديما ننسن كان عاود كانت خدمنا صاروغ عاود كان مازالو لا مونطاليتي نا مازالت خدمنا صاروغ مازال غادي الزوخ فوالا مازال غادي الزوخ لا بعد الصوره راه بدك صاروغ لا خدمه تدول راديو لا دي تلفزيون لا ولادك منين تاني روح صوتين والصفورنير كرا بوزالن يسزمرن ادعونن دي تمثلاكي غا تمثلاكي لو هارسيلمون نعم تيدت لا بغا ويجي تورارن تورا ناقي تفان تورا ما كيد نيض كيم ذك وواليم تروحون كان وكنا نخدم النيسن وكنا سنين المدن تيخدم دي التلفزيون خدم وين يورارن كتولي خدن وين يورارن اسول غول اتولدو تكراوال ينا نقر غادي تسالي يوعرن ونطفر الدنيا وفهمت ولا الدنيا إنيت كمينين تيمات نتقبايليت أطاسي سقوسنا كيني ذكو النار تمسلاي تقبايليت تمسلاي تمازيغ تاروت إما ثواليض إسورا يكيني نتورا 20 ووال نستعرف
10 ووالين فرانسيس يون ووال استقبايليت وذا مدينين نهضر استقبايليت وكيدا سارو نتمازيغ داش راه ديني ذكواك ثورة زر واحد اللي يخدم سارو زبرطة تكسب فكرة هكا لي رياليزاتور تقبايلي تزمر تكسب 63 عندني بوكر واحد يرحمه خويا عز الدين مدور بالقاسم حجاج علي موزاوي وهي دوك ماشي تاعنا وتاعنا راه تمثل تاعي الصوره تاعنا ذي مدانا يسعني دريمن فوالا بغانا تخدم يسورا خاطر تسوي خاطر يسورا تسوي ناس ندي دريمن فوالا دايا ولاش الحماله نقديش هي نعم هي تمثلت الفايده تمثلت بودرين تمثلت ولا خي صورة خاطر مهم نكيني غوري اللي اسالو مشاهو غوري دا غرباز اطاس المذا تيني توتا ولا لقديش بوين يحملن تازوري اتوالير وين يحملن تازوري اتوالير ما راه يقدش ما راه يخدم تسالوني ناس دينا راه توالير ما لا نكراو بويض تسنت الزوق وتكنا روال وتمسلينا راه كان مدن وتعقيضون تكسر القدر فيه وما بغي رياليزاتور يتبان نعم يتبان مش باسين ساعه سونيا نعم تخدم الضغني لا كنت هكا تخدم الضغني لا كنت بشير درايس اليزيد خوجا طاس النظام كميني يرويغير كلين ايدو دراب ان بيت تفض يمانين شميني يوار باش تدروا في سقسي يا سونيا هكا انوي تدخل فاض يفكايم ازال يفكايم امكانيم نعم دانوي تدخل فاض يفكايم مازال يفكايم امكانيم هذه تسوى لا غزال ملي غفيت نقدر الا ولاش تكسوين السر ولاش العياط ولاش تمسير بارابور اوزوتر نعم فيا انا وزرا لازم قبلها البعض داعي لا ماشي في العياط ماشي في العياط في لو غول ما هويا الا بالقاسم حجاج بالقاسم مزوار قد شقيتي كتم زواروت وين يحمل تازوري راكني لاق ويتمسلايا راه يبرودوي يسوفور دو تمسلايا نكوني خاطر طاسكو دي تمسلاين لقديش ولاش لقديش وقدش نرا يلا علي موزاوي بيغنيغ دانازور سي ان بون رياليزاتور وين يغران تزوري السينما شنو ندير مي هو يخدم طاس الحجاج وزاريس يخدم انت يقدرش يمشاهو الى اسيستون في الوقت اللي مشاهو فوالا يغني شنو صورة يخدمها وين دوك دينا اختي سوي دوك خاطي دينا الزات المدنين ويا دوك داك اللي ايش مين ثحول فاذاك كيني تخمض توسايمتي كثير تخمض دي صورة نغلا توسايمتي كثير ماشي تخدمها فيرا على السيناريو خمرا كيخدم على السيناريو وريه يا كان شو كان مازالت الغور مازالو عندي تفضي مانيم اوغار ذيت مدياس ناخذك صورة خدمة الكوميدي ميوزيكال هذه هذا هو الكوميدي ميوزيكال مقراطس تشقفتو مزبون سلاوين يشكلون خدمتي دغا كوخام قدلس نفكايت وراه انت ديا كان شو عاود غاستيرا شكون هو متعدد ذكريات مدمنين للجزائر وغال باين ويد يورارن ديكس كل وساني يروح فاش قفت تروح كان دغرا وري عاود غاستيرا تاني الحال سعادة سنفارنا كاينين سيار الزداد ما هويا امي وكنا تقيمي الصوت وين ديت الدون دايني قلاقن دواقين ايدي سوين انتيرا المند ايمين نكونين حواج لقديش يوكلا ديالين ادي قيم ايد صوتي وين ديت الدون
تسعيد ذي صنفارن قاري صنفارن تسعيد زمرنا دا غدا نروض نهار غدي نيض دا شوثن هكا كيسي رزاد هي ثورة كيجيا تراجع ادي فايون ودريس شقوفتو مسكون الموا دافيل ليفري لا كي تدور داين كفرت كفا داين ودا غني غتحكي غادليس نواليا شادي الصوفا شاد الصوفا كيجي وزري غارة سالو ما كيجي تنمر نعديت غير سعيد فوالا دونك كيما تسالت المساء جيران الفينومين اللي نورفن لي ميس ولا ميس الجيري ميس كابيلي دار بيت مصر قبيل والسناكيه تفاضل يا ثمنات وغال محسوب ذاك الهاد محسوب السيف تاعنا كني الشباحات الهاد المسكين في الهاد السكين طوفنا في الشباح ماشي محسوب ما تواضر ولا النظام ولا شو محسوب ودنسدرتهم توصل بين نظام انا محسوب للمساكين الشباحه وضوء كنا اكس سؤال كيما حطيت مليس كيمديس سؤالين شغل كيستو نيكسبلوطاسيون كيف موريكو مش تعرف ولاش لي ميسايه ولا معناها ميسي الا قاتلي ماشي كتشبح الا قاتلي تحرش تزوار تسنى تمسلاي تسنى تغراغ ماشي كانت تزرات ولا لي ميس ماشي تسوى الميس وانا تقشن داك سي دي ميس اوري تنسيتيكو كساروكو المهم ثاني مرد تيدت تمرد الفغي لا ميساتي اللي تنمهات لامباسادغيس نتا ترى يروحنا مع ريموضان مع وند النظام الى قماس مصلايضه تيسينا تهضر تيجيني وسنترو لا تقبايليت قلنا كيقراح الحال لا ميس الا ما كدير الا قاتيلي اداويغ الا قاتيلي دازان سي ميساجي نعم الا قاد اداويغ سيغاو سيون يصير يتزمر تسفايدي يستمتع تسفايدي يستلاوين فوالا الا قاد يليغ دوريس الدور هادي وين الفايده يفلاوين ماشي كان تروح دفن تشباح هكا تولي نبدل الشقرن ومن بعد توال صحه تتوني كان ميرسي سعيد والله شي ديني غاديك لا ما سخمرو كي مسلتاكيك حتى اميد راي غلا بس هاد جرا حتى اميد محسوب تمسات مسكابيني الا قالت تشتن ولا كيكي محسوب ستراكسيون انوسونت بس كاين كلوريزين محسوب ادريس قبيلي محسوب ترى ماذا الفولكلور مش كي كان يقيم اما كدنيا انا عارفين كان ماذا لا ميساقيه سكويد الفايده طوال ذا زامول وين يلهام اللي تمديس شو غير يخوي دوكان هذه اللي ميساقيه بالك الا كانت سادات ديفيلي طوال صحه من سن وزرا شو المعنى هذا شو كويدا جديد تيدت شفت كثرة نقول كون لما زاد كثرة جوج على فاد يمدي بالضرر فولوريكي كيف تمرت الجزائر على السنية اتصل قوانين كيدير بويا الفايدة تنطو كنبغي محسوب على السوان ديالها كان ذاك محسوب طولاد مشفاط جوج على فوق الساعة كي تكلم زورت المزرو عندها تنطوط تمرت هنا زماس في كلاسوناليتي ميس اللي قالوا قبل ولاش un quota des assemblées, soit locales, parlementaires. محسوب تسقسي ألف شوط القوانين تسقسي ويسين تصدق على خاص ديال القوانين أكيد خاص نبوط ديال الوقت أنا وضع محسوب سي برون جوريديك أنا وضع ليغاليتي ماشي لا مونتاليتي كيراين اللي داخل سوسيتينا دوز القوانين داك أركاز تنطوط هذيلي عادي اللي صوني خبيس ماذا قلا ورا أفكن إخوان أما دي السرثيث أما دي البارلمان أما دويناتي تلاوين أتوالي ضيوك دينا سوار تاسيس تي تو سا لا معنى ماذا قلا رات تسن حجاب ديالنا وعلى ردين
وانا دين اشكو داشو الحجاب يقرا الشريف خدام ماشي الحجاب تحريت ذني في ما تكسبي صاحي قبلو حي خاطر هو سي لو سيمبول دو لا سوميسيون دو لا فا دشنو نتلاوين تدوزا ولا فركاز اشكو صاد شي تساوي الفايده ماذا قال الخدمه ضاينه فوق قروي اي راه خبطو تتخو ما قروي سركاز فما راه قرويس ويسال المعنى ماذا قال لا تمطو تخدمي كاين اشكو كيدنا ندينا كدينا كيتسمتينا هكا ماشي كيتسمتينا ماشي كيفلا ما تموقل وتفهم واش ما ديت متيجا ما نوالي رزقني انوالي تلاوين ديكرا نتمثال نختي اكسان تيمون نتدقولا غنست ولا تندورا ديال الحريص اللي قاف هضر هذا في سكوسن 70 إلا وين يقارن أما النيفو نسيت القراية أما هذا اللبسان ست أما ذنو ثنتي غا خير توالي تشوف السداويين عندها في ديال راسمالات الأول ما تروح للسبيطار توالي الحجاب ما تروح عندها في ديال تواليت الحجاب ديك وين نكثر كتوا كنت ديما نتا واحد نتا غنبدا الحجاب ذا شو واقيه تزاين الفير تزاي وزميرة راه تمتي أتصغر الزيت مالك لا خطرنا غاس زامول يصير تبان ديما داو وزاولو بورغاز بغا تمسا تاكيو مالك لا وتبدل راه تمتي مالك لا وتبدل راه تمتي مالك لا مونتاليتي العقليه وتبدل راه على الغاشي ومزميرة راه يبدل عرف مطوس ولا شو يبدل واش مي قولنا كيما يبغى الدنيا مع سوا تصديق ما بين كيكسال سوق ولا يصوضاف نار قوانن يقول لنا كثولا خاص مازال مع سودان اشو خاص نعمل سو بلون جيدي خاص ندير الزاد خاطر زود لي تمرتنا تشوف لي التكست نسعى ميم لي لوا كي بروتيج لي زانيم كي بروتيج الشيء من غير كيما ولا السوف كيكون فويرين لا دي زارتيست تدخلوا تمثيل منعزل خاص يكون صناعة التصوير بالنسبة لي السنة لكن بلا تحرفوا بلا تنطوط ساعة غازين الغرز دير وقت النية شبات الثغر كتفكر كيما سون نقط نطوط السي المنعزل يلا جوي سون رول ديال الكونتكست ديال باش غاساكي ارتيست ديال ما يبغي ديراوي تديرو تيديسكين كان لو كنا الشطحن بيلا أصلا انتليكتوال ما تهضر في الطوط خاص لان يزكري الحكومة يعني ماشي توجد عاشو ما هضر انت في الطوط هضر انت هضر الشبع هضر انت في الميليتينس دونك ميلا لا مونتاليتي كي تبقى لا كتبدل الحجاب كي باريزومبل يتشافو دري ميلا الويلا لا رولم زوالو راه يسرق يبدل ذويكي يحقرك un artiste doit être en avance sur son temps. إلا قنتا أي زوير ثالث نهيك لا إلا دي مدانن لا تتبع ماشي تيتبعني مدانن قنتا غايا رزنا سالو وكنا ديالو في التلفيز مديس ماذا قلا أنا زور ويورارا راه الدورا كينس ودما كينس وزمان من هذا نازور دايا ولا سونيوس تنميرت تورا نولا عطاس لقديش إيجيلان ذو حريشة كيني نتمازيغ ماشا دي السرثيث ونولا راه نسعى تيلاوين إكزمرن هاد الصيوضن أمنوغ نتقبايليت أرزات من ديمي خات مطوث إنولا تعدى ذو قلنا راكين تغال ستشان دك فوسو دافوت دايدسن ماد كميني أي من نواس أقر غلان تلاوين زمرضاي دينيد ماذا قلا لان تلاوين ثيرا نتكال إلا تين إدنا ثلاثين نتولات ثبان الدكاكيغ أتنر تسلوي سير زداد نكميني غافيت تمثل تاكيغ نتسرفيت ويتعنا راك تمثلت تانا راه دا شو نكوري في ذا ديالنا بدل تيد يقرب النايدوز تيد يقرب تيلاوين تيد تينازور تريتالون تيد وتسمن غارة سو بدل تورا هات الوي تسمن هات الظلمة هات
تولي غاراتي مسلك تولي المدن نك دوين يعني تسرتي تولي غير اما تمطوط اما داركيز غادي وكرا هو بدل او فان غدا وين بدل لما انا بدل كي لقيت نوالي شحال يسقسنا يقول ولا شنو زيفني كتراجو ثورا شحال راجو ثورا ذوينا ولا شفي غير كيدير لا كرام تمطوط يدي بوين الفايده يتلاوين النظام تيدي تدير البوزنيق مازال البوزنيق تيدي يروان الحيف مازال ثروات الحيف تيدي يكوج لنا السفن يركز نسدك خامن مازال البوزنيق ديما نتسفتي لاوين الحافت ديما نتسفتي لاوين وسايترا اخديمي تسيستي ورا ونسيت يوم استيقاظ انك ولا هكا ديك السيماني ودير ديال تمطوط الا انا كان نسيت يصعبن جات وركازيس نسيت وراويس نروح ريوف تمطوط تقرا غير سميس يسعنا كان ديال الحكومه ياكيا ولكن غتعاون اما سو خديم اما سلات لا كيبروماس لما انا ديال عمر يستساولن اسيني انا ثاني لو خديم كنت من غير خاطر ذي جربه ماشي دي مسلاين كان شواليق ما راك نسيلا وين حافت وتصعد نغا تولي ثمطوط دي برا تتوحقر ما بوليس يلان الامن يسقرن لا سيكوريتي لا ذنتي داك زوار وغتيرقي منها امشي تبغيض ثمطوط شويه حرب الفلس مدحور بارا افيماني سنتين ثورا تراجوغ دي ثلاوين تراجوغ دي ثلاوين كيغ تينازورين دي ثلاوين يتسالون دي ثلاوين كيغ كران ثلاوين فيسبوك تواليغ دي غني من كل تاع دبون كانيس زمر داوي غافدل اما دوك خاميس خاطر بدل الا قادي يزور بنادم غادي يبدو دوك خام اما دوك كان القريشيس الخدماس اما دي تمثل بداوي تغاوسا زير اسي تزمر تمدي غتزار الزات نكوني نموت القبايل دي تودرين وزريغارا شيمير تيلاوين ديال كازل تروحوا نثبت تمليل المدينه اي غاو تبدلنا راه اي غار تموت القبايل تتشور الحجاب تتشور دي تشومر تتشور عرب بنياك قبايليت نتسوياك لاصلنا اي غار وخدمنا شما اي غار نعم اي غار ترجو الحكومه حكومة تخدمش ما داك لو ترفض داري ماني مسيماني يونك ما يرفض سيدي تنحافظ طاس دوين يعني تمثلت جدلس تمثلت العوايد النغ نتسو تمثلت توشليت تسوني يمدانن اشكو تغلين توسلين نيجس بورا بدل نكون سيمان ناغوز غير ويك زمرنا اختي دياوي او بدلكي هكا ثمر ودقين يعني لقديشي ديتيلين السمازيغ ما دقين يعني انت مدياس نغتيرا كمينين يلا وار بعض بوساني تعرض ايوا كنا تخدمو ذا سغتين على كوريكسيون اي دريس نيغينيا مارس ثيك والا كان كيني ضروري هاد قيمه ديتا زواروح من الغرض ولي التلفزيون نتمازيغ هماد تين الجزائر ما تين فرنسا اشوار خاطر يستيولي ويتقراحي يولي ومراواليغ درن النغد استعرف نادي نوال نستقبالي توسينا راتني دسنتقل يبان بليك القرايه تاوري الى دقار دي ورقات تسمى ارزانك تقبايليت كميني سيسميم تمغناس نتمازيغ تزغم تقول تزغم تقدمن ماذا قلا تعرض ذاك كيسيا غردا تخدم اسختينا لا كوريكسيون اي ووالن نتقبايلي تاكيني ارزان نالا لا كوريكسيون نيدا يومي اي ويدا كيتارون نتا مدياس نا ويدي تاروني ماغرادن لي زارتيكل ويدي تاروني دلي سنه توحدا داغداد لي تفضي تشور دلي فوت من اختيت عطاس كدي غران تمازغ خاطر نكوني مبويم تمازغ نكون صغير غرا ديال كل زرا واحد نحكي لك كيف وزمير غرا مديني الصوضه هو كني غنخدم على لا كوريكسيون ويا سي با بوسيبل عطاس بيدي زمرات تخدمن بمعنى تقوم مسلاي تيك ولا تصلاد اسخلاد كي غير مسلاي نتعرف تروميت تيكوال تقبيليت ما زندار كان
مازال دعرق هاد الدواء كيكا شحال د بريد هكا ديالها بالكاروس شحال ولا طاف بيستين هكا ايوا اما غير الغيماني وما طاف نتعرف لي هكا غتقلبها وكذاني لا معنى شامينا ماشي هذا اللي كاين غاس نخدم لا كوريكسيون اميش كاس نخدم لا كوريكسيون ندير خدمه تنكيني ما هو يا لاس مدانا يدي الزين ما توالي مدان ينتقد سكرا بوال ونقعد نرا زعما غاسيني ماشي كايا مي ويا شامينا خصني ياك حرشني ياك هكا زيكني هنع زيكني تيشكي لا الحرص بالسيف يتنطق ما كان ولاد كينا مكميني ماشي تقرب زيت حفظها نحفظيت ديلا وانو فير وحدنا وشبايا بويد ويد يغرانا دا المولود ذويد يغراني يركلي هكاكي غادي ثالث لانسيبي واحد سن ذويداك يقحرفن غف قبايليت ماشي ويجين تورا خاطر تورا ميدا تفكان تغال تنصيف ولاش ذا شو ينخدم يس ولاش اميك يتنسفتيم ولاش اميك يتنقعد وزري غير كميني سيس ميم ما كان يتدقرا التنازور تمدياس تمطوط يتحرفن غافي زرفان نتلاوين ما قلا تصعب تكتير اميكي نزمر انسنرني تقبايلي تاقي غسير زداك سوريا لاني غربازن يصغارين تورا تقبيلي تقارنت واش ديال كل امي كتنسنرني تورا داين فكان عاد كلش نسعى كلش ما شاولاش شنو ولاد قنار كميني تمغلينا داشوتس لو كان دك فوسيم اقلاو عكاز نسيدنا موسى ناغن ثقات من سليمان امي كرا تخدمض ناغ داشا تخدمض اي وسنرني انت مازيغتيك سنرني توسليك داس النوفو ديال الغوسه تمثليت مداك وتسقط الشضاره ذي تمثال يميرادن وزميرات النرني وزميرة تتوسن يمدن النظام وزميرة تسعو غازدال وزميرة تنرني وزميرة تجوجي تثليث إلا تستخدمت باش كنا تفكي مغيم هي كي غطاس قبدانن يسنا استخدام تكنيلا تارونيس تورازيكو تارونات ولا تارونيس وقبل كي اما كتقارب بلا تنصيف كدادر غامر مزداد الحمالات صارت مزيغ كي تتارو كي في كازال داين يصفرحنا طاس وطاس بودي يتارون فرحنا طاس ما نوالي ودي يتارون الاس مزيغ ولا ما نسعى غزرف انا رستو زي غيهوان هذا شو كان لا نويدي سيان الشن نيويا سولفيكا صوبيا ولا شغيليف سعيد ثولض تزل تمريلت النير من قال ناس نخدم يوث تمريلت يوث من ساعه قلا نبويد قريب ساعه وزقل ثورا ما شاطا سيد مازال وكنا نساليت احلي شاقيق هذاك فكاغ الصوات سماد دوغان مسا هجرة حتى الزن مسا ترى حتى نكون نرجع كاع 8 ديال مارس يغال داس مكتيا يغال مسؤول سيت مكتيا طنطوط الشوت باش نطبطو تلقى تزاري في الغوسه هذاك هو الجن فوق ديال نيت والجي عندي راح يوم كي في كازاف كنت في الكوال عطاتي كوال طنطوط ستارجون ركاز طنطوط ستارجون كبان طنطوط ستارجون السلوايه داوود في حاله طنطوط موت المغاله وتستوى زافينس تاكي محسوب طنطوط رقالي تارجون نتنا تارجون باش في السنه نظام واحد السمانه كي غير ان ارتيكل في باكستان وفنان ديالكت ثلاثه يلقزن مازال هضروا الناس لو با ديشي ستان ديالكت ثلاثه محسوب ثلاثه المغاربه يقلنا هضروا اسمينو ذا محسوب يا السبات امشي روح ديالكت تاكي وفن داكي محسوب المزيان تقبيل ثانيه خاطر ستين تريبي تزواجي دي فارا محسوب تاون تلاول اللي تقبيل ثانيه نعم محسوب شد طاينات محسوب طنطوط من مادة واحد تقول اثنين نظام
تساود الديالكت دونك داش المعنس ذاك مام ثلاثة كيف نسمع أغس حرقنا للساقي محسوب خاص الجدة مخاص من زمان جدا قبيلي ما تروح حسيت مطوط خاطر سي لا سول محسوب يدي قيمة تاع روبا وكتحلو في القبيل بارمي جالسنا الساقي تاع قبيل ماشي كان سود نعم تاع نسكري تاع كوبيت تشبع ماشي كان خاطر تلعب ضروري دا أركاز اسمي محسوب يولو المدرب اسمي دروح في المونن يروح على فرنسا طوال نسات محسوبي كتفاني قيمي تدار تلعب أزر خاطر نعمل الكونيا نوكا ذا اسمنا غيجي الوقت أنا نوالي الخير نخبي فالياسيون أنا نوالي الناس الزاخرين اللي كيسد الزوقان الساكي زعما تبطوثيك سحباب مثلث نعمل الكونيا هذايا نهار الطفل تيمتيغ تماها مثلنا يتركيين هاي موهاب خاطر تركيين كيلو بس نسمع موهاب نعم ساعة محسوب ثمطوط ساعة وزر ويا بورقاس نقول إذا نقول زروي نعمل يرتي كيرت نشم تاكين الزوق نشم تاكين رفيقتي لكن ساعة كريهنا ساعة فضل السلطان ساعة كريهنا ساعة بس دي زاكسيدون دون ليستوار نعم أما دي نزلنا ثلاث مزية استحقرن ديراوي لأن أكلم ثلاثة يتساوي نزيك حقرن محسوب زاك دونك اش تقدي وكنا توكس الى خصمتو ثاني ناغن الى قرص نقالو في الترجر المهدي المنتظر وكنا داوي كريدا ال 300 لكن لو كنت مورا النظام نعم ذا شو كان ثمطوط الى قد تحسو ديال الحاجه بغاتي دفتو ثلاث خاطر هي فكرة سكاوي الشغل محسوب تاكيد بويا انا نعرف لا سوق كاع لكن ثلاث ولا اسمها ماتي روحت لا الساكي مالا تروحوض ولا عرفت مغاري وين دي تمورت مع الصوالير ناس يدير شاك فوا في كل سفر دي منهم دير با دي مريدا يدير جورطان نان لي زاب منا دي كيزمون نان بسنين سازيك روح دونك تقشيش تمارك ديال دون انتيرير دي فابور باغ اكزومبل سواد خمينا هاد الجيران راك تلقى الجيد كذا نعم ماشي حتى في واحد الطريقه المهم خاطر هي كلمه ذكوخات اللي فورا لا تقبايلي تفضل كنيا يدبوي ماشي غاساكي تنطوثني ما تروح دار فرنسا تصور صارومي ما تروح امريكا تصور تقلي الزيت تصور تسوي بقلاوه دونك فوالا دونك فوالا لا روت او دولا دو 8 مارس او دولا خاطر سيدي كان لك في واحد هنا راكي سيدي هنا خاطر تكون نسنا في الدروا دي زونفون في الدروا دو في الدروا دو لا فام في الدروا دي زانيمو ماشا سوا دي ميليتون خاطر يبغى ناس افهم في الحاجه مو يعاود تمورتاكي مو يعاود السيستيم هكي لا مورال كي كاين تي انستوري بار دي اسلاميست خاطر لي اسلاميست خاصو بلادنا على الحكم ساعه الودن السنه الاخر خاطر تيكون كنقارن اخا مرات ديال الساس مرات ديال الساس ولا شي شيء تخدم لا بينتون لا فاينس دونك كيما غناسن الى تبعنا لا كان محسوب اداريسن دي تكست خاص كاع دوله نعود تستخدم انا 4 سنين تنطوف ولي la morale qui était importée par le Moyen-Orient, l'Amérique depuis, يصنع يروي ثمطوط زيك سوا حقار الساقي محسوب زيك ثم حقار مثل فرق خمس ساقي تساوي الطارة والسلام على دير ساسنا في هاد الجيرة ولا دير ساسنا في دار السلام تنميرتك سعيد ولاد نكيني سيس من مساج هاجرة اسنيني تنميرت خطر ثاليس ثمقيت لا كونيكسيون تروح ثوالاد دي تمرتنا غاميك ماشي دايني سهل النادي طفيون فساعات دوزكن إيه غادا ونيني تنميرت يركل يكون وين تكون متين دا دي ثفران تنميرت إي ميت سلام إي تمليليث أجين مازال طاسي نفقاون داسن غار راديو
نميتيا داون تنيد ناويس الفرح ذا مقران قيمت كان داكيني هاشكم مزاف لا يتدويلت النظام لاكوذ مساتين هنا ما كاسي قراغ دوزقن نتساعات النغال إيه تنمرت إماس سعيد تنمرت إماس هجرة وبشير نسلم سفوذ إجهدن ذي لقديشيس إمي ديو تمطوثي ديف كانوا مازال أدفك أطاس نغد ذقنر أجيني نتزوري لاكو ذي دلس ذات غرما تمازيغ إيه غدوليني تنمرت ميداد فرام تحدثي من وان أرتي مليليث